هذا كان حرش، كان حرش وكان حلو. أي هذا ما بقي من الحرش كله، فقط القرم. الناس أطلقتها شوية خشبات اللي طابات من القص. كله قرم قرم قرم، كله مقطوع. أصبحت خاوية على عرشها. حتى الطرف الثاني كان. شو ضل من الحرش؟ يلي ضل من الحرش هالكم شجرة فقط، أما البقية تم قصهم عن بكرة أبيهم. وشكرا لكم من القلب إلى الوريد.